يلا مستمعينا، غادي نرجعوا نواصلوا معكم دائما مباشرة على اثير اذاعة اصوات، دائما برنامج ولاد بلادي، البرنامج اللي كيهتم بشؤون وقضايا الجالية المغربية القادمة من ميناء الجزيرة الخضراء الى ميناء طنجه المتوسط. وصلت الوقيته دابا ديال المسابقة اللي فيها قسيمه شراء، المبلغ ديالها 1000 درهم، 20000 ريال. اللي يجاوب بالصحة والراحة او جاوبات فمرحبا به. وهذه المسابقة هذه كدار مع الشريك ديالنا Bank of Africa وراديو اصوات، دائما في اطار حلقات ديالنا في برنامج ولاد بلادي على اثير اذاعة اصوات. المسابقة سهلة ماهله، الامثال الشعبية المغربية معروفه، كنعطيك النص ديال المثال الشعبي وتكمل لي النصف الاخر، واللي جاوب او اللي جاوبات كتاخذ 1000 درهم قسيمه شراء، تاخذها من هنا من ال bateau، ديها معها بالصحة والراحة ولا يديها معاه. معنا واحد السيد غنتعرفوا عليه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة شنو الله. الاسم؟ دور شي شوية بحال هكا، شوف هنايا، شنو الاسم ديالك؟ دريس الوردي. السي دريس، منين فين كتعيش السي دريس؟ بروكسل. بروكسل، وفين هنا في المغرب؟ مكناس. مكناس، انت مكناسي. هذا مثال شعبي كيقول، انا غنعطيك النص وانت غتعطيني النص الثاني. ان شاء الله. قال لك اسيدي، اللي قال لك لا تقول له. وجواب غير صحيح. المهم المشاركه. الاسم الكريم؟ عبد القادر. السي عبد القادر، مرحبا بك. بارك الله فيك، ترحب بك الخير. منين جيتوا السي عبد القادر؟ من افينيو. افينيو، مزيان. وفين في المغرب؟ مكناس. مكناس. انت مكناسي. السي عبد القادر موجود؟ اللي قال لك يقول عليك. قال لك هو اللي قال لك يقول عليك. اش بان لكم؟ ها؟ صفقوا عليه، جواب صحيح. اللي قال لك يقول عليك ماشي يقول لك. جواب صحيح، بالصحة والراحة. سي عبد القادر تفضل.